الساعة 1:30 الظهر. أحمد ليش يا أحمد تنزل كل يوم الجمعة؟ ترى والله وقت طويل. لأن إذا نزلت لكم كل يومين أو كل 3 أيام راح يكون يعني فيديو يعني أكيد يعني يا تسليك يعني كل يوم أصور بعد ما أنتج بعدين أنزل. لا كل يوم جمعة راح يكون الفيديو يعني مرة حماس يعني وتفكير يعني وفكرة مرة قوية. راح يكون فيه كمية ضحك وراح يكون فيه كمية حماس. وخلوكم مع المقطع. اوكي طبعا اليوم جيبكم تحدي وتجربة راح نخلص أكثر من 50 حلاوة توقعوا. How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. I'm sick of this life, I just wanna scream. Let's go! اوكي طب ناخذ واحدة طبعا هذول كثير محمضات بشكل بس نجرب يعني. يلا اخوي. اوكي طبعا نفتح الحلاوة ونبدأ. طبعا هذا الكون والله العظيم حامض بشكل زي ما شفتوا تو حامض وربع حامض جوا حامض. واحدة يومتين والله يا ابوي لاحظت وناخذ الثاني. طيب طبعا هذول صغيرات يعني احمر واحمر. اوكي طبعا نسيت اصور اللقطة وانا اصب الحليب فخلوكم مع المقطع. يلا ليتس جو. How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. I'm sick. واو شوفوا كيف قسم بالله علقت كأنه خلاص ما والله ما. اوكي الحين ناخذ ونجرب قسم بالله حامض بشكل لا يتوصف. نبدأ بسم الله. واو وربع حامض بشكل ما انصح واحد يجربه قسم بالله مرة حامض. خلاص والله العظيم لو كفرت منه خلاص راح يجيني سكر ما ادري وش اسمه عادي مرة حامض. اوكي وصلت مقطع شباب مقطع يعجبكم لا تنسوا اللايك والاشتراك. تقدروا كل جمعة الساعة 1:30 الظهر ينزل لكم مقطع جديد.